السلام عليكم صحاباتي الزوينات، كي بقيتوا؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ نتمنى يا ربي تكونوا على خير وبخير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. خواتاتي، نهار جديد وروتين جديد، وغادي نبداوه بطبيعة الحال بالصلاة والسلام على الحبيب. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، ونقولوا بسم الله ونبداو الفيديو ديالنا. الفيديو ديالي البنات، هذا الروتين هذا غادي يكون مسائي مورا الغدا البنات، حتى تغدينا وسالينا وقلت يا الله كريمة نوضي صوري شي فيديو مع البنات. ضروري مولفت كنحط فيديوهات، وخا خواتاتي المشاهدة راه شوية هبطات عاوتاني، ما عندنا ما نديرو، مرة طالعه مرة هابطة. الحمد لله والشكر لله على كل حال. اخواتاتي نهار يطلع الفيديو راه صراحة كنفرح وكنتشجع نحط، ولكن نهار اللي ما يطلعش الفيديو عاوتاني غنقول الحمد لله ماشي مشكل، نخدم وراني مولفه يعني بالفيديوهات مع البنات، ما يمكنليش نوقف. هادشي اللي كاين خواتاتي. نط غادي نجمع هكا البيت ديالي، ضروري واحد الجميعه خفيفة مورا الغدا. ايوا البنات شريت هاد باي باي، قلت وقيله تكون حسن هكا مشطابه، وغادي حيت فاتت كانت عندي وحده ما كانتش كتجمع لي مزيان، ولكن هذه والله الا البنات الا جمعت الخمله كلها. واللي عجبني فيها اكثر هي كتدخليها بحال هكا حتى تحت هكايا الطبلة، واخا الطبلة عندي حاضره كندخلها كتجمع لي دوك الفريتات، وراكم عارفين اللي تيكونوا طايحين. مهم جمعات لي زوينة والله الا زوينة. ايوا صافية البنات هكايا جبت واحد التجيبيده غير خفيفة، تجيبيده يعني ماشي داك التخمال العميق، ولكن راه في الصباح والله الا البنات كنضرب تخميله ديال القلب، ولكن مورا الغدا غير كنهيب. المهم نخليه هكا الدنيا نقيقيه وصافي. البنات راني دايرة ديك الملايه في الباب، صراحة نفعاتني، قطعت واحد الملايه على جوج ودرت الطريف ديالها هنايا. اصلا كيجي هكايا سخيخن وصافي، كيسخن رجلينا وجا زوين تما في الباب، يعني اللي دخل راه كيزطم على هاد الطريف هذا. ايوا صافي البنات، وغادي نخرج البنات نغسل شي مويعنات هكايا عندي في لابابو، وغادي نشارك معكم البنات واحد الكيكه بجوج بيضات كتجي زوينة البنات والله الا، بواحد الكريمة بسيطة وكتجي فنه، غير كيك يومي. راكم عارفين اختكم كريمة كتجيب لكم كل ما هو بسيط. ايوا شوفوا لي التقاشر اخواتاتي، ركزوا لي على دوك التقاشر تقاشر دول ديال البنات والله الا الموت البرد اخواتاتي. عرفتوا هاد النهار بعدا، هاد النهار الموت البرد عندنا، بحال باغا طيح الشتا، ولكن ما كاين بوشتا، كاين غير البرد البنات، ولكن البرد قاصح. الله يرحمنا برحمته خواتاتي، ما نعرفوش بحال الله سبحانه وتعالى اللي عطاه لنا، كنقولوا الحمد لله فيها خير. صافي البنات هنا راه ساليت. هنا هاد ال PC ديال ولدي فين ما مشى البنات حط لي السلوكه، مرة يحطو في داك الستاري، مرة يحطوه هنا، تنعيا نجمعوا له ونحطوا له. راني زعما دايرة له البنات بلايصه فين هكايا يحط ال PC وفين يحفظ، ولكن هو فين ما والاه كيحطو. ايوا ما عندنا ما نديرو، نصبروا مع وليداتنا. صافي هنا نوريكم راني خملت، وغادي نخرج انا وياكم البنات لابابو هكايا باش نغسل مويعناتي. ايوا نتمنى تقبلوا عليا خواتاتي، نتمنى يا ربي يا ربي يعجبوكم فيديوهات ديالي خواتاتي، راهم غير بساط، كنشارك معكم الحياة اليومية ديالي انا وليداتي بلا زيادة بلا نقصان. نتمنى هاد القناة هذه مسكينه تشوف النور يا ربي يا ربي، نتمنى اللي جاي يكون حسن وطلع شي شوية. هادشي اللي كاين، امل كبير في الله. والله الا خواتاتي بعض المرات تنقول عييت بالتصوير ومال هاد القناة ما بغاتش تطلع، كنشوف شي وحدينا البنات في اليوتيوب، الله يكمل على كل واحد، الله يعطيك كل واحد داكشي اللي في بالو واللي في قلبه. والله الا كنسمعهم كيقولوا دابا هادي عام وانا في اليوتيوب تبارك الله القناة طلعات، اولا عامين وانا في اليوتيوب والقناة طلعات والله البنات ما كنحسد حد، ولكن والله الا كيضرني الحال على قناتي زوينة، يعني ديال يعني بزاف ديال الاغلبية ديال التعاليق كيقولوا لي راه قناتك زوينة ديال بنات الشعب، يعني كتعجبنا نتفرجوا فيها، تستاهل هاد القناة طلع، وتيدعيو معايا مساكن المتتبعين يا ربي طلع لك هاد القناة. الحمد لله حتى على دوك الدعوات ديال المتتبعين ديالي، الله يخطيكم عليا. ايوا ان شاء الله يا ربي لا قال كون فيكون البنات، والله ربي راه كيبيتها في شان ويصبحها في شان اخواتاتي. راه بحال دابا هاد الليلة في الليل ما كان لا برد لا والو، هاد النهار الصباح نط طليت السرجم لقيت عرفتو البيبان كيتزدحوا بقوة الريح، يعني قادر الله يعطينا اي حاجة. نتمناو من الله سبحانه وتعالى يرزقنا من حيث لا نحتسبون يا ربي يا ربي، انا وياكم وجميع المتتبعين ديالي واللي كيشاهد الفيديو ديالي، يا ربي يا ربي خواتاتي يعطيكم ما تمنيتو. وبالنسبة للناس اللي كيقولوا لي دعي معانا، الله يفرحكم ويعطيكم داك الشيء اللي ناويين في قلبكم. اللي باغا الذرية الصالحة الله يفرحك اختي بالذريه الصالحة، واللي باغية صحيحتها الله يشافيك اختي، الله يشافيك ويعافيك ويعطيك صحيحه جديدة. واللي باغا شي دويره الله يحقق لك داكشي اللي في قلبك وفي بالك. هادشي اللي كاين خواتاتي، ندعاو مع بعضياتنا ما فيها باس البنات. والله الا الدعوات راهم زوينين ديال الغائب، راهم تيكونوا مستجابين اخواتاتي. المهم هنا غسلت ميعناتي، غسلت واحد شوية ديال ال dessert البنات، صافي ساليت هكايا جمعت دويرتي. ودابا البنات غادي نمشي ندير معكم الكيكه اللي قلت لكم، كيكة زوينة. واحد المتتبعه بعدا قالت لي حولي البوطه ما تخليهاش هكا جنب، ديريها هكايا مع جنب الحيط. قالت لي علاش محولاها مسكينه، وقالت لي ما سديهاش مني قالت الصواب. والله اختي لا هانيه، كاع اللي بغيتو تقولوه لي ولا تسولوني مرحبا على الراس والعين. كنديرها غير كتعطيني شي شوية اتساع، راني جاوبتك في التعليق، كتعطيني شي شوية اتساع وصافي كنحولها باش كيبقى لي شوية المساحة فين نخدم وصافي. راه هنايا كنصور راكم شفتوني دائما ملي كنديرها هكا طول بحال شي شوية كداحسني وصافي. المهم حبيبتي انا رديتها حدا جنب الحيط حيت قلتيها لي ضروري غادي ندير بكلامكم، كاع اللي تقولوها على الراس والعين. المهم خواتاتي الغزالات، سمحوا لي ما قلتش مقادير، ولكن مقادير راه باينة وسهلة وبسيطة. درت البنات جوج بيضات، واحد الكاس مع مرش ديال سنيده غير صغير ماشي كاس ديال العنبه، ودرت البنات نص كاس الزيت، هو هذا كنخويه غير بشوية بشوية، دائما البنات الزيت نخويه بشوية بشوية. هنا البنات عندي كاس الحليب صافي، وكنبدا نخلطها البنات. وعندي جوج خمارات وجوج كيسان ديال الدقيق، ها نتوما راني عبرتهم معاكم البنات. بالنسبة للبنات اللي كيقولوا لي تبقاي تعبري معنا هكايا المقادير ديال الكيكه، المهم ها هما جوج كيسان ديال العنبه بلا عبار اللي هزات لي هاد الكيكه هادي. المهم اهم حاجة كتجي زوينة البنات، ها نتوما كتشوفوا راه غير كيك يومي توجديها بكل سهولة. هنا زدت الكاس الثاني وغادي نزيد البنات الخل. تنتفكر البنات ولا تنمونطي لكم فيديو كنتفكر شنو درت. واحد شوية د الخل ضروري الخل البنات. وها نتوما الخليط ديالي، ودرت هنا واحد شوية د الخل. الا ما كانش الخل وكان عندكم الحامض ديروا واحد نص حامضه عصروها باش كتعطيها واحد الهشاشه زوينة. صافي البنات ال moule غادي ندير لهاد ال moule هذا طويل، فاش ما بغيتو ديروا نتوما ديروا. المهم اهم حاجة نديروا شي حاجة لوليداتنا في العشية. والله حتى انا براسي مورا الغدا صراحة كتعجبني ناكل شي حاجة حلوة بحال هكا، كنحط غير طريف وكويس تاتاي وكيعجبني الحال والله. مورا الغدا بالاخص كتعجبني ناكل شي حاجة حلوة. صافي هنا البنات راه دخلت الكيكه طيب. وهنا البنات ما شاركتش معكم بغير المراحل زعما الاولى، راني شاركت معكم شحال من مرة. صافي قلت غادي ندير غير شي شوية، تشهيتو صراحة كيعجبني انا بغرير بزاف بزاف. ايوا البنات درت غير السميده البيضاء واحد شوية د ال force وصافي وشوية سنيده والخميره، راه خليته يرتاح غير واحد شوية وبديت نطيبها البنات. وما شاء الله راه كيجي ناجح هذا بغرير هذا. نتوما شفتوا غير بالسميده البيضاء اغلبية كنديروا بها، ولا كندير بالفينو، حتى الفينو كيجيب بغرير زوين بزاف بزاف. صافي هنايا قلت غادي نطيب بغرير على ما طيب لي الكيكه، ندير بريد تاتاي ونحطو كويس تاتاي انا ووليداتي بداك الشيء اللي وجدت لهم. ها نتوما البنات انا كنوريكم من التحت. دائما انا هذا بغرير كنحاول نطيبو البنات يكون شي شوية محمر من التحت، كيعجبني ما كيعجبنيش هكا نحطو غير بيض. صافي هانتوما كتشوفوا راه طريقه سهلة وبسيطة وما شاء الله البنات كيف ما كتشوفوا راه كيجي كله مثقب، جاي غزال غزال البنات. صافي هنا راه ساليت اخواتاتي. ها نتوما راه ما درتش بزاف، درت غير كاس ديال السميده ونص كاس ديال ال force الحرش العادي. صافي وشوفوا حطت ليا الطبيصيل. هنا البنات الكيكه عرفتوا كانت غادي تحرق لي الكيكه، نقدتها لاخر لحظة عرفتوا تلاهيت مع بغرير كنطيب ونسيتها، فران انا عندي كيسخن بزاف. وصافي درت لها هنا واحد الكريمة اللي هي زوينة البنات، ماشي كريمة ولكن درت البنات نص كاس الحليب، ودرت واحد معلقه غير صغيرة ديال النشا، ودرت جوج حبات ديال الشكلاط. صافي نص كاس الحليب ومعلقة النشا صغيرة. وجوج حبات ديال الشكلاط دوك المربعات صافي، ودرتهم فوق البوطه يغلاو. عرفتي جا واحد المذاق زوين في هاد الكريمة هذه صافي. درتها فوق الكيكه ديالي، وها نتوما البنات جات فنه. راني قسمت واحد الطريف عطيته لبنت اختي، جات سخر. ايوا قبل ما نزينها قسمت لها طريف من تما. نتمنى البنات تعجبكم والله الا جات فنه خواتاتي، جات واعرة. بطريقة سهلة، بجوج بيضات، بجوج كيسان دقيق، يعني ما تكلفك حتى شي حاجة. وها نتوما البنات وبغرير وتا هو جا غزال بغرير. من عاود لكم خواتاتي، هانتوما جوج كيسان ما كاملينش ما بين السميده والفرص، حطوا لنا واحد الغطير. والكيكه ديالي البنات هي جات واعرة زوينة وبنينه. ايوا ما بقى لي خواتاتي غير نوجد واحد الكويس تاع اتاي ونمشي اختي ناكل بغيرات بغيرات البنات وطريفه مسكوته انا ووليداتي. وحنا دايرين كسكروط زوين، ما كلفنا لا زعما شي حاجة بزاف ولا هذا، داكشي اللي عندي كنقضي به، ما نكذبش عليكم اخواتاتي، داكشي اللي في الدار راني كنديباني به وكنحطوا داكشي اللي قسم الله في الطبلة وناكلوه. اهم حاجة نكونوا غير هانيين، الا كانت الصحيحة ولهنا راه حنا بخير وفوق بخير الحمد لله على كل حال. كل عشية ورزقها، كل نهار وشنو نحطو في كسكروط، كل نهار باش نفطروا. اهم حاجة الصحة، الله يعطيكم الصحة والعافية المتتبعين ديالي العزاز. المهم هنا راني شاده التليفون بيض، بغيت نوريكم زعما قسمتها نوريكم تشوفوا كي جات زوينة وفتيه البنات، كتذوب في الفم. ايوا صافي خواتاتي، ها نتوما هذا هو النهار ديالي، هذا هو العشية ديالي، نتمنى تعجبكم وبسلامه عليكم.